اهلا بكم مجددا. الحقيقه من يعني امتع التجارب اللي بعتقد انها بتعمل حاله مختلفه تماما في الوسط الثقافي، التجارب اللي بتكون فيها نوع او مزيج خاص ما بين الثقافات، اللي بتحاول انها تقدم حاله تواصل حقيقيه ما بين الثقافات المختلفه. ومدرسه ناس، او وهي اختصار طبعا مدرسه النهضه للفنون المسرح الاجتماعي، اعتقد انها كان لها تجارب كثيره ولها سبق في الكثير من تقديم حركات التفاعل سواء على مستوى المسرح او مسرح الاقنعه او لغه الجسد، من يعني باستقطابها التجارب من مختلف انحاء العالم. والنهارده معانا من اليابان تجربه مختلفه. هي مدربة يابانية، مدربة للصوت أيضا، ممثلة مخرجة يابانية، لكنها تعيش في لندن في إنجلترا. درست بمدرسة فيليب جوليار وكذلك لامادا في أكاديمية لندن لفنون الموسيقى والدراما. 24 سنة بتمثل وبتحاول أنها تقدم تجارب عديدة جدا، لكنها الزيارة الأولى ليها في مصر، وخاصة مع مدرسة ناس اللي بتحاول تقدم من خلالها ورش عمل وورش تدريب للشباب المسرحيين حول حركة الجسد والتفاعل على المسرح والصوت واستخدام الصوت ازاي بشكل مختلف وفق المدارس العالمية. اسمحوا لنا طبعا في هذا اللقاء ان انا ارحب بضيفتي العزيزة من اليابان، الممثلة ومدربة الصوت يوري. يوري, nice to meet you. Nice to meet you. Yokoso. Yes. This is welcome in Japanese. Yes, thank you. Yes. Okay. You pronounced beautifully. Thank you. معنا ايضا برضو طارق يعني محمد طارق عبد الله، هو احد المتدربين واحد الممثلين الواعدين. يعني طارق اهلا بيك. طبعا دي اول تجربه ليك مع مدرسه ناس. دي اول تجربه. انا مقدم، انا طالب دلوقتي في الدفعه الثالثه، واول تجربه بقالنا يمكن سنه ونص في المدرسه، وتجربه مختلفه تماما وممتعه تماما، وغيرت يعني فيا انا شخصيا وفي اتجاهي يعني في المسرح كتير جدا. طيب قول لي يعني اولا انت ايه احساسك بالتجربه نفسها؟ احساسي بالتجربه هي تجربه مختلفه، لان هي فيها ثقافات كتير مختلفه بتتنقل مع بعض عن طريق مدربين زي يوري وناس تانية من اكتر من دوله. من خلال ده بنقدر ان احنا نتبادل مع بعض ثقافتنا، واحنا نقول اللي عندنا او نقول الحاجات اللي عندنا، وفي نفس الوقت بيكون المدربين بيعرفونا يعني الاتجاهات اللي موجودة دلوقتي في المسرح ازاي. من خلال ده ان احنا بنبدأ مع بعض نشتغل، وبنبدأ مع بعض نجرب ازاي نعمل كده، او ازاي نطلع اللي جوانا، او ازاي نقدر نوصل ده للناس. خصوصا كمان ان احنا بننزل الشارع لناس ما بيوصلهاش قوي المسرح. يمكن اللي بيعوز المسرح بيروح يتفرج على عرض مسرحية معينة. اللي احنا بنحاول نكسره في كده ان احنا بننزل للناس اللي مش بتقدر بالظبط، وهم بيبقوا عندهم شغف كبير جدا ان هم يشوفوا الحاجات دي ويشوفوا. لان انا اعتقد كمان ان ده يعني بيخلي عندهم طاقة ان هم كمان لو عندهم حاجة يبقوا عايزين يقدموها، او يبقوا عايزين يعرفوا ازاي يطلعوا ده. دي حاجة يعني انا عن نفسي عن طريق التجربة بتاعت مدرسة ناس بشوف انها ممكن تخلي بتأثر فعلا في المجتمع وفي الناس، ان هو اي حد ممكن يروح ويجرب ان هو ممكن يبقى حاجة عنده هو مش مكتشفها، يحاول يطلعها، يحاول يعبر عن نفسه، ويحاول مساحة مختلفة. بالظبط، مساحة مختلفة. Yuri, يعني talking about your experience here in Egypt. This is your first visit to Egypt. Yes. So what's your first impression at first? First impression, this country has full of energy, and people are really warm, and it's really like human beings. Because especially I came from near Tokyo, and the people were very well organized. Japan? Yes, in Japan. And yes, they are human beings, but sometimes I feel cold. Yeah, cold. When I was in Japan, people are a little bit cold on the surface. But here, as soon as I came, it's like boom. It's warm. It's quite different. Yeah, it's really warm. People are warm and so energetic and so honest.
Yes, I liked it. I like it. This is very important. أنا سألت يوري في البداية عن أول انطباع ليها، هي أول زيارة ليها في مصر هنا طبعا، وتحديدا في منطقة الشرق الأوسط، يمكن ما زارتش بلاد قبل كده طبعا في نفس المنطقة. بتقولي أول انطباع ليا إن الناس هنا عندهم طاقة وحياة مختلفة، متدفقين طبعا بالحياة، وده على اختلاف مثلا الشعب الياباني. فشايفة إن في طاقة وفي نوع من دماء طبعا جديدة أو دماء مختلفة في الشعب المصري، عنده مقدرة إن هو يقدر يقدم نفسه بشكل مختلف، بشكل مغاير. بتقولي كمان ان حته الانسانيه او حته فكره ان ازاي ان كل واحد بيتعامل بانسانيه مختلفه، نحس ان احنا فعلا في حته ادميه، او مش بس مجرد رابط او مجرد حاجه يعني واقفه زي بعض الدول. هي بتقول اليابان كده يعني، بس انا I need to know something يعني. There are common traditions between Egypt and Japan. When you started to make your experience here with youth, with NAS, for example, do you find that it's يعني quite similar to Japan or Europe? Yes, yes, I'm from Japan and I live and work in London, and I came here, and I thought human beings are the same, actors are the same. Yeah, concerning Yes. acting. Yes, yes. Well, because they're eager to learn for acting and doing a truthful acting. Yes. And they are the same. Yes. لما سألتها طبعا على يعني برضو يعني رأيها، هل شايفة ان برغم ان احنا يمكن حتى دايما بنقول ان في حاجات مشتركة ما بين مصر واليابان في التقاليد وفي العادات، هل شايفة ان هنا في طبيعة مختلفة؟ فبتقولي ان التمثيل او الممثلين في كل انحاء العالم تقريبا يعني بتبقى طبيعتهم واحدة، مع اختلاف طبعا الجنسيات، مع اختلاف الثقافات، لكن الطبيعة مختلفة، طبيعة لحد كبير برضو متقاربة او طبيعة واحدة. You are talking about freeing the inner voice, body and expression, and I think it's very important to highlight this idea, because concerning or talking about the body language, using your voice to express your own ideas, I think the Mediterranean area or the Mediterranean countries, they have a certain or unique experience in such context. What's new you can introduce to the youth working with you? When I see theatre all over the world, sometimes there are theatre who starts with a form and a style, and it can affect our voice and acting, and it's one way to do acting. But we are trying to find the organic and a truthful connection between body, mind, voice, and text, words on the paper. As we see on TV. Yes, yes. So yes, if we start from inside, it's really truthful and you really mean it. And as an actor, most important thing is you really mean it. Whatever you say, whatever you do. And once you have that, in any form, you can be truthful. So it needs to be truthful, From and inside. honest from inside to express your own self. Yeah, that's what I'm teaching. طارق، Yes. طبعا كلامها طبعا انت اكيد هتحسه وانت بتشتغل معاها او تتدرب، ده- يعني فكره ازاي يعني انا يمكن اتكلمت او عملت يعني القاء ضوء على يعني المفهوم بتاع التدريب بتاعها، فكره ازاي ان بتطلق العنان الحريه يعني الصوت والجسم عشان يعبر على الافكار اللي جواه. أيوة. فهي بتاكد فكره ان ازاي ان الواحد بيكون حقيقي او عنده من الداخل بيعبر عن فكره فيها صدق، بتطلع للناس بشكل حقيقي، بشكل فيه يعني بنحس ان هو صادق. ايوه. انتوا ازاي اشتغلتوا معاها؟ ازاي الحاله دي وصلت لكم على مستوى التدريب؟ هو من الاول خالص يعني هي كانت تجربه نفسها مختلفه بالنسبه لنا، لان احنا كان يعني انا يمكن بالنسبه لي بالنسبه لمعظم ناس كتير معايا في المدرسه، فكره ان احنا نعرف منين الصوت بيطلع، وهل الصوت ده بيعبر فعلا عن اللي احنا بنعمله ولا لا. ابتدينا واحده واحده بالتمارين اللي احنا بنعملها نكتشف ان الجسم اصلا يعني احنا جسمنا لوحده بيعبر من غير ما احنا نتدخل ونقول له ان احنا عايزين نعبر عن كذا او اعمل كذا، او تدي اوردر لاورجن لعضو معين انك انت ازاي اعبر عن ده. ايوه. احنا كنا بنقع فعلا في الغلط ده، في ان هو انا دلوقتي هعمل كده فانا لازم اعمل، لا مش لازم. يعني احنا لو لازم اعمل كده، لا هو مش لازم تعمل كده. هو انت لو فعلا سبت
الجسم نفسه يعبر عن ده، هتطلع احنا مش عارفين هتطلع ازاي، بس احنا مع الوقت ومع التدريبات ابتدينا نعرف ان فعلا جسمنا لوحده هو ممكن يعبر عن ده، وممكن الصوت بيطلع من جوه جدا، فده بيبقى بيدينا حقيقيه حتى بالظبط. حتى واحنا بنأدي ده بنبقى بعد ما بنخلص بنبقى مستمتعين، احنا يمكن مش عارفين احنا عملنا بأنهي طريقه بالظبط، بس احنا سيبنا نفسنا وصدقنا ده وخليناه يطلع. بس في حاجه يمكن انا حتى سالتها عليها برضو لازم اكدها في الترجمه، ان يعني احنا برغم ان شعوب البحر المتوسط عندها اساسا حته التعبير بالجسد، لغه الجسد، لكن يمكن انها تتحط بشكل ورشه عمل، ونبقى ازاي نستخدم الصوت وازاي نقدر نعبر بالجسد. اعتقد دي مساله انتوا نفسكم فيها اضافه ليكم في الورشه ديت جدا بطريقه كبيره جدا، لانها هي تقريبا كمان تعتبر اساس في اللي احنا بنعمله. ففكرة ان احنا يعني فعلا كمان في المدرسة كل ما بيجي حاجات، يعني هو موضوع علم برضو اكتر، فكل ما بنعرف اكتر، كل ما في حاجات عندنا احنا بتتفتح، يمكن احنا نقدر نوصلها بعد كده، او نقدر ان احنا نشتغل عليها وان احنا نقدر كمان نوصلها للي حوالينا او لاصحابنا اللي مهتمين في نفس المجال. ففعلا يعني الموضوع فيه اضافه كبيره جدا، احنا مع الوقت كل شويه الاضافه دي بتزيد وشغفنا نفسه بيزيد، فمش عارفين هنروح فين تاني. اكيد احنا عايزين يزيد ويزيد كمان يعني. طب نقف مع فاصل صوت وصوره، نسمع او نشوف نتابع ورشه العمل بتاعتهم، ونرجع نستكمل حوارنا مره اخرى مع ضيوفنا الاعزاء في حدوته مصريه. عودة مرة أخرى مع يوري من اليابان، وطارق طبعا من مصر، أحد المتدربين، محمد طارق من مصر، أحد المتدربين من خلال مسرح ناس، اللي زي ما قلت بيقدم حقيقة تجارب راقية جدا، تجارب مختلفة للتواصل مع الناس مجتمعيا بكافة شرائحهم. في يعني احنا يمكن قبل كده كان لنا لقاء معاهم عن مسرح الأقنعة، النهارده فيها فكرة التدريب بالبادي لانجوج أو بلغة الجسد والصوت مع مدربة يابانية. فالحقيقة أنا فخورة فعلا بالتجربة ديت لمسرح ناس يعني. لكن هرجع مع يوري. Want to make a comparison between your stay in London for 24 years. Yes, you told me that you work as an actress for 24 years, and Japan at the same time. So you have the mixture, or this unique mixture between the East and the West. How far could this play a very important role in affecting your training or your methodology in providing such workshops in the Middle East? This 24 years experience in London, in the UK. Yes, before I came to the UK, I was in Japan, trained in a very traditional kabuki movement, kabuki dance, traditional theater. Kabuki. Yes. It's very famous in Egypt. Good, good. And also avant-garde movement performance called Buto. And yes, I was doing a lot of physical theater, but after I came to the UK, I went to classical acting school called Lambda. Maybe you were mentioning that. Yes, my audience. And then I'm trying to find the meeting point of those traditions, and there is something fundamental and universal for acting. Yes. What is it? Yeah. As a human being, as an actor, like I said, we really mean it. Yes, when we say things, when we do things in any form, kabuki, Buto, classical acting. Buto, it's one of the famous avant-garde movement performance. Yes, yeah, I think so. Yes, and also you have been trained in other physical,
things. Sorry, you have tried the Japanese. يعني انت جربت المسرح الياباني، جربت لان دلوقتي هي بتتكلم يمكن قبل بس ما نسيب الجزء ده، انا سالتها على فكره المزيج اللي هي بتقدمه. طبعا يوري اساسا يابانيه وعاشت في اليابان ومثلت في اليابان، كان عندها تجارب مختلفه ومع مسرح كابوكي مع يعني تجارب اخرى، لكن فكره المزج ما بين الشرق والغرب، ما بين اليابان وما بين اقامتها في لندن، وزي ما قلت هي كانت بتدرس طبعا في مدرسه فيليب جوليار، الى اي مدى ده انعكس بشكل واضح على ورش العمل وعلى المنهج اللي بتستخدمه في تقديم ورش عمل في الشرق الاوسط، ومصر هي اول دول اللي هي بتقدم فيها ورش العمل ديت. فاتكلمت على فكره ان ازاي حته الربط، او ان ازاي الجزء اللي هي بتقول لك ان انت كمان ممكن تكون شاركت فيه، فكره ان انا في الاخر انا ممثله، ممكن يبقى الاداء بتاعي على مستوى العالم كل واحد، لكن انا طالما في صدق وفي مساحه حقيقيه في التعبير هيصل بكل الثقافات. فاعتقد ده الى حد كبير انتوا نفسكم كمصريين هنا بتتدربوا معاها متاثرين بالفكره دي. ايوه، لان ده فعلا ده لمسنا في التدريبات نفسها اللي احنا بنعملها. لان هو يعني زي ما هي بتقول، وده فعلا اللي احنا بنحاول ان احنا نتبعه، اللي هي فكره ان احنا نفولو نتابع يعني الصدى اللي بيحصل جوانا احنا. فده على مستوى التدريبات اللي احنا بنعملها والطريقه اللي هي متبعاها معانا. قولي بقى، انا عايزه تفاصيل اكتر. يعني مثلا هي دلوقتي اتكلمت على كابوكي، اتكلمت على تجارب كان ليها في اليابان، وراحت لندن كان عندها طريقه اداء مختلفه. أيوة. انتوا بقى انعكس ده ازاي الخليط ده، التجربه دي اللي هي فيها كده مزج ما بين تجربه اليابان وتجربه اوروبا او لندن على وجه الخصوص، انعكس ازاي عليكم كمتدربين؟ هو انعكس علينا وانعكس علينا كان احنا ابتدينا نفهم. يعني احنا حتى في احنا طبعا عليها برضو فكره ان هي دلوقتي عارفه ان في ده اسمه الحجاب الحاجز. حجاب الحاجز. Yes, حجاب حاجز. They taught me. فهي كان الفكره بالنسبه لنا ان هي كنا بنحاول نعرف ان الحجاب الحاجز ان الرئه من هنا كده، الحته دي اضيق شويه لان هنا في عظم، فهنا بتبقى اوسع سنه. فالفكره ان احنا ازاي واحنا بناخد النفس ان احنا نملى الجزء اللي تحت ده اكتر، لان هو ده يعتبر العمق او القاع بتاع الجسم. اللي هيستوعب كميه اكبر من الهواء، وهيطلع من القاع مش من فوق، مش من السطح، هيطلع من جوه. فكانت دي طريقه ان احنا فعلا لما ابتدينا نعمل كده ابتدى الصوت يطلع يعني يعمل صدى في جسمنا ولحد مخنا، فابتدينا نكتشف ان هي حته تامليه شويه فيها، يعني حته الحته دي انا حاسه اليابان اكتر من لندن. يعني الجزء اللي بتقوله ده حاسه فيك فكره حتى الناحيه الجزء اللي هو زي اليوجا، زي بعض العلوم الروحانيه، ان ازاي تقدر انك تعمل مديتيشن، ازاي تقدر تعمل نوع من يعني استخدام اعضاء جسمك او الحاجات النواحي الداخليه عندك في انك تعبر عن فكره. فانا حاسه اليابان فيها الحته ديت عندهم مساحه كبيره جدا. ايوه، انا كمان يعني انا حسيت ده، لان كمان الفكره كانت معتمده على صدى، فكره اللي هو صدى الصوت اللي هي الذبذبات دي، وانها نحس بيها في جسمنا وانها بتطلع. انا برضو شايف ان هي جربت كابوكي معاكم مثلت معاكم؟ لا، ما لسه، يعني احنا لسه لان الورشه لسه ممتده. فاحنا يا دوب يعني ابتدينا نشتغل على التمثيل نفسه او الطريقه اللي احنا هنطلع بيها. يا دوب لسه من يومين. فكان الفكره ان كان التدريبات اللي قبل كده ليها علاقه بس في ان احنا نبدا نفهم. فهي نبدا نفهم دي، انا برضو حاسس ان هي جايه من الحته التامليه اكتر، لان احنا ابتدينا نستوعب اللي هو الصدى ده بيروح فين وبيجي منين وبيترد لنا تاني واحنا بنستقبله. دي اول حاجه قالتها لكم. Okay, so can I imagine that I'm one of the trainees with you and just for a minute give us يعني a sort or like an experience for training. So what are the most important instructions you will tell us, me and the audience, and Tarek, of course? What is the most important instructions? Yes, most important instructions. Imagine that, I mean, yes, I mean, I just keep saying the same things. Whatever you do in any shape, any form or acting, the core thing as an actor is when you say things, you really mean it. You have to be honest with yourself. And whatever the exercises we do, we always aim it. And when people do exercise or acting, yes. Can you try one exercise? Pardon?
can we try one of the exercises now? My a exercise, short one. there is always a journey and it takes time. But let me translate first what you said. Yes. يعني انا سالتها قلت لها هنتخيل ان احنا دلوقتي احنا وانتوا مشاهدين طبعا الاعزاء معانا وطارق ان احنا متدربين معاها، ايه ابرز التعليمات اللي بتقولها في الاول عشان نقدر ان احنا نستخدم بالفعل نفس التكنيك اللي هي بتتكلم عنه، ازاي اقدر ازاي من الداخل اعبر عن فكره جوايا. فقال لي اول حاجه واللي احنا ذكرتها طبعا واهم حاجه فكره الصدق، يعني الحقيقه انك انت بتعبر عن فكره جواك بشكل صادق، فبالتالي بتطلع بشكل حقيقي للجمهور الناس. هي دلوقتي هتدينا تدريب صغير exercise يعني. The audience are waiting for Okay. Which one shall we do? Maybe with the archetypical movement and voice. Maybe we can do one exercise. Maybe I'll get used of it because I'm a TV presenter. I need to sort of to express my own self. So yes. maybe I would need it. Yeah. So the exercise. Yes. You would like to see exercise with a Yeah. Okay. With Tarif. Yeah. How many minutes? Just maybe a few minutes. We can say 1 minute. It's okay. Or okay. So the very quick one. You can sit. Okay. I'm sorry, but for the mic right. and the earpiece and right. Yes, of course. I'm sorry because my exercise is whole body. Yes, I know. I know. All right. So imagine we use whole body. Yes, it's imaginary. For example, we did a exercise with the archetypical gestures. Human beings all have archetypical gestures. For example, embracing. Yes. And then we use the whole body and find the path in this movement. Yeah. And you do this in a different qualities: speed, hard, soft, and so on. And then when you find this inner sensation in a different quality in this movement, you start let the voice out with vowels. انتوا جربتوا ده يا طارق؟ عملتوه ازاي؟ طب قول لي. انها فكره تجمع ازاي الناس كلها مع بعض ويبقى فكره انها كانها جسد واحد اللي بيتكلم. فكره ان هو ان احنا كلنا عندنا حاجات نمطيه او في حركات نمطيه، زي ان احنا ممكن مثلا لو احنا بنحضن حد، فالفعل ده احنا ممكن في حد ممكن يحضن حد بالراحه جدا، ممكن حد يحضن حد بعنف اكتر، بتعتمد على طبيعه الشخص نفسه او طبيعه احساسه في الوقت ده، والعلاقه نفسها. فالفكره بقى ان احنا كنا بنحاول في ورشه الصوت ان احنا ازاي نوصل من الحركه اللي هي البسيطه، سواء حضن او سواء ان احنا ممكن نكون بنحدف حاجه او بنجيب حاجه نرميها على الارض، ازاي ان احنا نخلي الجسم نفسه يعبر عن صوت من ده. ممكن حد يكون بيعمل ده. احنا عامه الفكره في المتبع، يعني المنهج اللي هي متبعاه معانا معتمد على فكره الصوت باللي هي بالحروف المتحركه، او اللي احنا عندنا في العربي اللي هي حروف المد، اللي هي الالف والواو والياء الها والهي والهو والحاجات دي. فمن ده ازاي ان احنا نقدر من الحركات دي نطلع الصوت، او نشوف الصوت هيطلع من جسمنا ازاي، سواء مثلا لو في حضن هل هيبقى حضن مثلا ممكن يبقى حد بيحضن حد عشان هو بيوبخه مثلا، او حد بيحدف حد حاجه هو بيحبه جدا بس هو بيحدفه لان هو متضايق. تعبير مختلف بالظبط. تعالي لي فهو ممكن يحدفه في حاجه بس هو بيحبه جدا. فدي هي فعلا يعني زي ما هي بتقول، هي بتعتمد على مدى الصدق. يعني انا لو هعبر عن ده فهعبر عن ده بايه؟ يعني هل انا متضايق منه عشان كده بحدفه بحاجه، ولا انا مثلا فعلا بحبه بس هو ضايقني فهحدفه؟ وازاي اطلع الشعور ده؟ يعني لو انا عايزه اعبر على فكره ان انا بحضنه بس انا متضايقه منه، بالظبط. ازاي اطلع الشعور ده اعبر عنه؟ ايوه، يعني ده الشعور الصادق جوايا، ده الشعور الحقيقي جوايا. وهي حاجه معقده، يعني هي حاجه معقده احنا نفسنا كبني ادمين صعب يعني بنوصل لها، ما بقاش فاهمينها اصلا. فهي ان احنا ازاي كممثلين نوصل للصدق ده، وان احنا نخليه يطلع مننا زي ما هو بيطلع، عشان نقدر نعبر يعني نفهمه احنا الاول. بيتهيألي يعني التمارين دي بتخلينا احنا نفهم اصلا احنا الاول ايه اللي جوانا، عشان نفسنا عشان نقدر نعبر. So we have to start with ourselves to understand our own selves, to be clear and very trustful to the audience, and I think it's very important. Yes, exactly. Yes. Did they succeed in this experience? Yeah, I mean, frankly speaking, I mean, I don't know what. Every time when we do exercise, something come out from each person, and each person has their own beauty and some issues and difficulties. For example, Tari,
talk about him, Muhammad طارق. So Yeah. what do you think about Yeah, him? I saw his beauty. You know, sometimes when you do the exercise for the first time, you hesitate, and sometimes I can see in students' eyes, I don't know what's going on. But yes, because you go for it 100%. Yes, that's his beauty. One of his beauty. Yes. To be a frank, يعني frankly speaking, I think so. Yeah. Yes. انا برضو سالتها، عايز تقول حاجه؟ انا سالتها برضو على فكره انطباعها هي على المتدربين لاي مدى، هل شافت ازاي ممكن تشوف حاله الصدق دوت جواهم؟ لان احنا كنا بنتكلم يمكن انا ومحمد طارق على ان احنا حتى الشعور وهي بتعمل مثلا تدريب على فكره الحضن ده، ان ازاي الواحد ممكن يبقى متضايق من اللي قدامه وبشكل فيه صدق يقدر يعبر ان حتى الحضن ده فيه حاجه او عايز يوصل رساله. يعني على قد ما بنبقى حقيقيين في التعبير، على قد ما بيكون في صدق في توصيل الشعور ده للجمهور او للناس. طبعا بسالها على رايها في المتدربين، فبتقول ان كل واحد ليه الجمال الخاص بتاعه. ومحمد طارق على سبيل المثال برضو، محمد اعتقد ان انت يعني كنت من الناس، وده اللي انا سمعته من الناس، ان انت الموهوبين في التمثيل معاها. صعوبتك ايه في التعامل مع يوري؟ يعني ايه الحاجات اللي انت حسيت ان انت في سهوله في انك انت تتواصل معاها، وفي حاجات شايف انك محتاج تتدرب فيها اكتر؟ انا الصعوبه بالنسبه لي في يعني انا حتى ساعات كنت بقول لها ده في وسط التمارين، ان هو الموضوع معتمد اكتر على ان انا احس بالحاجات اللي حواليا، واحاول يعني احاول اتفاعل معاها او احاول الاقي الحاجات دي جوايا. فاحيانا بعرف اوصل لده، يعني احيانا بعرف اوصل لحاجات جوايا، او زي ما قالت ممكن تبقى في حته ما تقدرش توصل ليها. بالظبط. ما هي بقى انا ساعات يعني انا لما ما بحسش ان انا ما وصلتش للي هي بتدور عليه، بس هي دايما بتقول ان مش لازم، يعني انت ما فيش حاجه يعني مش لازم توصل، او اللي انت وصلت له ده تمام بالنسبه لك، او ممكن المره اللي جايه توصل. فانا عن نفسي يعني بتضايق شويه لما بحس ان انا ما وصلتش، او ما عرفتش ان انا اوصل جوه قوي ان انا اقدر اعبر عن ده. بس كل مره هي الصراحه يعني هي بتساندنا، بتسبورت يعني لينا جدا، تدعم بتساند الناس اكتر، بتساندنا جدا بان احنا يعني لو في مره فعلا حد ما قدرش يوصل، يعني ما فيش مشكله عادي. انت ممكن النهارده مثلا مش مستعد قوي او مش مركز قوي، بس هي الصعوبه فعلا في الموضوع ان احنا يعني اصلا بني ادم كان يعني مركب قوي، فهي الفكره ان احنا ازاي نقدر نوصل لده جوانا، دي بتبقى ابعاد مختلفه للشخصيه دي تقدر تقدمها ازاي. ايوه بالظبط. فهي دي بتبقى بس الصعوبه احيانا في ان انا مش فاهم يعني، لا ما وصلتش. But Yuri, in general, what's unique about the Egyptian actors? يعني in comparison with the English or the Japanese actors, I know that acting is the same as you told me, Yes, all over the world. But sometimes we have يعني sort of features that related to certain nationality or يعني certain people, like the Egyptian, for example. I haven't seen professional actors in Egypt yet, not so much, but I saw these young people, and because culture is so different, they speak out their thoughts immediately, rather than, because Japanese people are really not saying anything, so it really comes out quickly, and that's the beauty. It's like a boom. In Japan, I really have to pull them, but here, when I give them some click, they're like boom. Yes, they even don't need a beautiful. click يعني. That's beautiful to see, because when we do exercise, when I say something, it's already boom, boom, boom. It's like a beautiful flowers, just a, But you feel it's the beauty of the Egyptian people. Yes. You find it so? Yeah, definitely. Yes. سألتها يعني انطباعها على فكرة الفرق ما بين الممثلين مثلا في مصر، في انجلترا وفي اليابان. فهي بتقولي انا ما تعاملتش يمكن مع ممثلين محترفين في مصر، لكن لما بتشوف الشباب المصري بتحس ان من اكتر الحاجات اللي عجبتها او بتجذبها فيهم فكرة الجمال في التعبير بسرعة، ان هم ازاي يعبروا عن اللي جواهم على طول بشكل يعني مش محتاج تفاصيل او محتاج ان يبقى كتوم، لا يعبر بصوت عالي يقدر يقول اللي هو عايزه او بيفكر فيه. واعتقد يا طارق يعني احد السمات يمكن لشعوب البحر الابيض المتوسط كلهم. يعني مصر ليها خصوصيه في المساله ديت، لكن لو بنشوف تجارب لشعوب البحر المتوسط هنلاقي ان هم معظمهم فيهم الحته دي. ايوه انا بحس برضو ان احنا حابين يعني احنا عندنا عايزين نعيش، يعني احنا مش جايين نتقدر. فاحنا ما بنصدق فعلا، احنا عندنا فكره الحياه يمكن برضو
عشان احنا مع بعض في يعني هي زي ما بتقول إن فكره الدفى اللي هو بالظبط. الدفى اللي احنا كلنا مع بعض يعني ما بنحس ان احنا اغراب، فبنحس ان احنا ماشي يعني مفيش مشكله، مش لازم نقعد نكتم على عكس اليابانيين مثلا بتقول لك ان هم كتومين، يعني شعب كتوم ما يعبرش بسرعه عن الافكار اللي جواه. ايوه. ودي بس عندهم حاجه حاجات حلوه تانية كتير برضه ما هم ننكرش ده. الصراحه فعلا يعني حتى هي يعني يوري كنا قاعدين في الورشه فالاذان اذن، فهي كان عجبها جدا صوت الاذان وقالت لنا ان انا ايه الصوت ده صوت حلو قوي. فهم برضو عندهم من ناحيه التذوق او اللي هو تذوق الجمال او يمكن ده عشان ليه علاقه بالصوت برضو. انا عن نفسي الصراحه يعني شايف ان هي يعني بستفيد منهم، واعتقد ان هم كمان بيستفيدوا مننا في فكره، اعتقد برضو فكره الحياه والحيويه دي موجوده فعلا عندنا احنا شعوب البحر المتوسط ومصر على وجه الخصوص حقيقه في الحته دي. هم بره بتقول لك كولد، يعني هم عندهم قافشين قافشين في برود يعني شويه. However, we can say that there are common traditions between Egypt and Japan. Japan, in comparison with the Far East, I think it's quite a different country. So, how far these common traditions could really help you in pushing forward your experience here in Egypt? It's a difficult question. Yes, because what I'm feeling is people are the same. You know, at the bottom, on the surface, there is a completely different culture and society and a tradition, and there are different rules in the world. But when I enter the studio, I completely forget where I am. I'm just with the students. Yes, it's a space and time with the students. Japanese, it doesn't matter. I completely forget that I'm Japanese, they're Egyptian, or from different countries. So obviously we have different habits. Yeah. But as a whole, I just keep going as a theater practitioner. And common habits, different and common, I think. Yeah, different and common. The tea and the traditions of the words. Yes, but for me, my strong impression is actors are the same, people are the same, and once I enter the studio, I can be just in the studio. It doesn't have to be any different countries. So I just keep going this journey with these people who are eager to work, who are eager to train themselves, and who are eager to be better as an actor. You enjoy it? Yes, very much. I'm so happy. أنا سعيدة طبعا بالحماس اللي بتتكلم بيه، لأنها يعني أنا بسأل على فكرة إن إحنا مصر واليابان تحديدا على فكرة في بعض العادات أو التقاليد اللي ممكن تكون مشتركة أو شبه بعض. يعني اليابان يمكن على خلاف كثير من دول الشرق يعني اقصى او اسيا، اعتقد انها الى حد كبير ليها ملامح خاصه قريبه يمكن من تقاليدنا شويه في مصر. فهي بتقول لي ان انا لما بشتغل بدخل اي استوديو هي ما بتتعاملش مع فكره ان ده مصري او ياباني، او فكره التقاليد دي ممكن تكون ازاي بتاثر على اداء الممثل جواها. نفس الفكره اللي بتاكد عليها ان التمثيل واحد، فانا بتعامل مع ممثل، بدخل استوديو ممثل وبشتغل على فكره تكنيك مع ممثل نفسه بغض النظر عن الجنسيه اللي ممكن يكون بينتمي ليها. طارق، انت حسيت الجزئيه دي وانت بتتعامل مع يوري كمدربه عفوا؟ وانا حسيت ده معاها، وهو ده برضو اللي احنا بنحسه كطلبه سوا. لان احنا كل واحد بره عنده حياته، اللي عنده شغله، اللي عنده دراسته، ايا كان بنعمل ايه كده يعني احنا مضطرين. انا عايز اعرف هتعمل ايه بعد الورشه ديت. انا هكمل، انا كده ايوه. فاحنا فعلا يعني احنا بمجرد دي حاجه برضو احنا كطلبه اتعودنا عليها، او كممثلين عامه برضو عندنا اللي هي الفكره ان احنا ايا كان بنعمل ايه بره او جايين منين او خلفيتنا ايه، بنيجي وبنسيب كل ده بره وبنبدا ان احنا نعمل الحاجات بقى اللي احنا بنعملها مع بعض. تركز في الورشه دي بالظبط. بس بصراحه شديده، ايه اللي استفدته بالورشه ديت وخلى تفكيرك يتغير للي جاي في كاريرك كممثل؟ اللي استفدته الاستفاده او الاقرب استفاده استفدتها ما تخافش، مش فاهمانه فاقول بقى لا وانا هترجم لها برضه. لا اول استفاده استفدتها وهي كانت يعني كان السبب فيها ان هي في طبقه كده عندي ما كنتش عارف انها موجوده او مش مكتشفها لان انا يعني صوت غليظ شويه فهو بتكلم من تحت، فهي خلتني اجرب ان انا اتكلم من طبقه عاليه قوي. ده فوكاليز كده. فوكاليز.
فهي انا ما يعني ما اعرفش، اول مره اجرب ده فاكتشفت، قالت لي لا انت عندك الصوت ده. فدي كانت حاجه وصلت لها ما كنتش اعرفها في نفسي. غير بقى فكره ان انا عرفت يعني احنا عرفنا الصوت منين بيطلع وازاي. يعني في تمرين مثلا كان ان احنا بنقف وبنركز كأن مثلا الجمهور موجود. ف ف فهي مش الفكره ان انت توصل صوتك، هي كانت الفكره من التمرين بتقول لنا الفكره مش ان انت توصل صوتك للجمهور، والجمهور كده كده هيسمعك. بس الفكره ان انت يعني تخليه يطلع فعلا من جوه، وازاي صداه او مداه يوصل للجمهور ويترد لك تاني. هي موضوع يمكن تخيلي، يعني يمكن اللي بس احنا مع التدريب تقدر تكتشفه، يعني هو محتاج تدريب عشان تقدر تلمس الفكره دي. يعني اعتقد انه يعني بمجرد ما الواحد يلمس الفكره دي ان هو هيقدر كمان يوصل، يعني احساسه اللي هي فكره الصدق اللي هي بتتكلم عليها. لو الصوت فعلا وصل بجد وترد له، حسيت ان صداه رجع لك تاني. هو بصي هو موضوع تخيلي شويه. طب انا بس عايزه هو انضم، انا هاجي الورشه دي. احنا I'm telling him I'm joining this workshop. I need to join this workshop. Yeah, of course. Please come. Thank you. فبس احنا كفنانين او كممثلين يعني هي فكره الخيال هي اللي بتحركنا، وهي اللي احنا بنحاول نوسعها عندنا. صحيح. فهي تجارب، هي كلها تجارب احنا بنحاول نعملها وبنوصل فيها على قد ما نوصل. يعني انا شايفه انها مهمه جدا، وشايفه يمكن ان التجارب ديت، وزي ما قلت زي مثلا تجربه ناس، هي دي التجارب اللي ممكن بالفعل تربطنا بالفنون المعاصره عالميا، تقدر تخلينا مواكبين الحركه اللي بتحصل فنيا، وخاصه في مجال المسرح. في مساله مهمه جدا ان احنا نكتشف، نعيد اكتشاف نفسنا، ذواتنا. مش بس اللي بيجي يدرب، حتى اللي بيجي يدرب بيكتشف نفسه، لان برضو متدربين بيفتحوا له مجال او مساحه مختلفه تماما بالنسبه له. اعتقد ان هم نفسهم بيستفيدوا من ده بشكل كبير جدا. ده حقيقي جدا، وده كمان اتقال لنا من اكتر من حد جه يشتغل معانا. فكره ان هو لقى فينا كطلبه وفكره ان المدرسه يعني مديانا المساحه دي من الحريه، من الحريه ان احنا نعبر وان احنا نتشارك كلنا مع بعض. لان يعتبر ان احنا كلنا يعني احنا لو كانت على الترابيزه دي بنطلع كلنا افكارنا في النص ونبدا بقى يعني ناخد منها كلنا مع بعض. فاحنا بنستفيد وهما بيستفيدوا، وكذا حد يعني كان علق على موضوع الافاده الجماعيه دي. اكيد. Yuri, I'd like to thank you so much at the end of this program. I think all of us are going to free our inner voice and body, and I think it's very important to express our own selves as human beings. Yes. Thank you so much. Thank you. شكرا. يوكوسو. يس يس شكرا. اهلا وسهلا. انا في النهايه طبعا بشكر برضو محمد طارق، احد المتدربين اللي في تجربه مدرسه ناس، ممثل واعد، اللي اعتقد ان هو هيبقى ليه يعني مجال، اتمنى يكون مجال مختلف طبعا خلال المرحله القادمه. شكرا ليك مره ثانيه. شكرا ليك. والتجربه دي تخلينا كلنا نطلق كده العنان والحريه ان احنا نعبر بشكل فيه صدق بشكل حقيقي عن اللي جوانا. لان زي ما بقول التجربه ديت مش بس بتفيد الممثل، بتفيد الانسان، بتفيدنا كبشر، بتفيدنا كبني ادمين، ان ازاي اعرف اعبر عن اللي جوايا بصدق واطلع اللي جوايا بشكل حقيقي. ثانك يو. شكرا ليك. مشاهدينا بعد قليل فقره اخرى مع الزميله فاطمه السردي، فكونوا معنا.